السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. قبل ما نبدا نانفيتيكم كاملين باش تابوناو في لاشين يوتيوب ايكو كلاس وباش ديروا جيم لاباج فيسبوك ايكو كلاس. هاد ليبيزود هي لا سويت ديال ليبيزود اللي فاتوا اللي كاينين عندنا في لاباج وفي لاشين يوتيوب ديالنا على لا ميكرو ايكونومي. كما قلت ديجا في لي فيديو فايتين، لا ميكرو ايكونومي فيها جوج الحوايج اللي غادي نشوفوا هما الكونسوماتور مع البروديكتور. في هاد لا سيري ديال لي فيديو ميكرو ايكونومي 1 غادي نشوفوا غير لاناليز ديال لو كومبورتمون ديال الكونسوماتور. دونك باش بدينا بالاناليز كاردينال. غادي نشوفوا اليوم اون ابليكاسيون على لاناليز كاردينال دو كونسوماتور. قلنا علاش كنسميو كاردينال، لان هادو اللي جابوا هاد لا تيوري هادي كيقولوا بان لوتيليتي راه الي ميزورابل. دونك غادي نخليكم باش تشوفوا لابليكاسيون. L'application ديالنا soit un consommateur qui dispose d'un revenu de 30 dirhams. يعني R ديالو كتساوي 30 درهم. Donc R égale 30 dirhams. Le revenu. Son objectif est de répartir يحاول ما يمكن يقسم son revenu entre deux biens X et Y. Donc يحاول ما يمكن شحال غادي يعطي X، يعني شحال غادي يخسر في X وشحال غادي يخسر في Y. On vit de maximiser sa satisfaction. كما قلت لكم ديجا l'objectif ديال كل كونسوماتور اللي هما حنا لي بيناج، l'objectif ديالنا دائما هي الماكسيميزاسيون ديال l'utilité ولا ديال la satisfaction. Les prix des biens X et Y sont prix de X égale 2 dirhams et prix de Y égale 4 dirhams. D'abord, on va voir l'évolution des utilités marginales en fonction de la consommation des unités. Donc, dans l'application de le revenu, le prix du X, le prix du Y, on va voir le tableau fait des utilités marginales. Donc, les utilités marginales évoluent en quantité comme indiqué sur le tableau. Quantité consommée en XY, utilité marginale de X, utilité marginale de Y. C'est-à-dire, il a consommé une unité de X, utilité maximale de L, utilité marginale de X, c'est stage. La deuxième unité de X, l'utilité marginale 14, troisième 12, quatrième 10, cinquième 8, sixième 6, septième 4, huitième 2, ainsi de suite. L'utilité marginale de Y, la première unité consommée, 11 comme utilité marginale de Y. La deuxième, 10, troisième 9, 8, 7, 6, et l'utilité marginale de Y. Le travail à faire, déterminer la combinaison optimale du bien X et Y. Bien sûr, la combinaison optimale, la maximisation de l'utilité ou de la satisfaction. Donc, comme nous avons deux conditions pour la combinaison optimale. Première condition, UM de X sur P de X égale UM de Y sur P de Y. La deuxième condition, il y a R égale X P de X plus Y P de Y. Donc, quand je vous dis les combinaisons qui la première condition, la deuxième condition, باش نختاروا لا كومبينيزون الوحيده اللي كتحقق لنا هاد ليغاليتي هادي. دونك غادي نبداو بدابا هادي، عاد نشوفوا هادي. دونك غادي نحاول ما يمكن نعاود هاد الطابلو هذا باش ندخل ام دو اكس سور بي دو اكس في الوسط هنايا و ام دو واي سور بي دو واي في الوسط هنايا، ونشوف لي في كيكونوا متساويين لي كومبينيزون اللي كيحققوا لنا ديك ليغاليتي الاولانيه. دونك غادي نشوفوا اول حاجه غادي نشوفوا هذا الاولانيه، عاد ندوزو الثاني. دونك من بعد ما
دونك لا سوليسيون ديالنا شنو اول حاجه غنديروها هي قلنا هاد الطابلو هذا غادي نترونسفورمي غادي نزيدو عليه واحد دو لين. هاد لي دو لين هادو عندي هنا لي كونتيتي غيبقاو هما باردون لي زوتيليتي مارجينال يو ام دو اكس عندي هنايا 16 14 12 10 8 6 4 et 2 يو ام دو اكس sur بي دو اكس قلنا بي دو اكس هي جوج دونك 16 على 8 عطاتني 16 على 2 عطاتني 8 14 على 2 عطاتني 7 12 على 2 عطاتني 6 10 على 2 5 8 على 2 4 6 على 2 3 4 على 2 2 على 2 1 يو ام دو y غيبقاو هما ها هما وكنديرو يو ام دو y sur بي دو y 11 sur 4 10 sur 4 هي 2,5 9 sur 4 هنا 8 sur 4 هنا 7 sur 4 8 sur 4 هي 2 7 sur 4 6 sur 4 1,5 5 sur 4 وهنا 4 sur 4 اللي هي 1 دابا قلنا خصنا لا بروميير كونديسيون شنو هما لي كونديسيون اللي كيحققوا لنا لا بروميير كونديسيون عندنا شنو هما لي كومبينيزون عندنا يو ام دو اكس sur P de x égale UM de y sur P de y égale غنشوف فين غيتساوي 8 ما كايناش هنايا 7 6 ما كايناش 5 ما كايناش هنايا 4 ما كايناش 3 حتى هي ما كايناش غنشوفوا جوج هنا جوج وهنا جوج الا لاحظتوا دونك سي égale 2 سي يعني لا كونتيتي دو اكس شحال هنايا UM de x sur P de x لا كونتيتي دو اكس هي سي x égale 7 y égale شحال y هنا دابا هادو على حسب y وهادو على حسب x يو ام دو y فين هي كتساوي جوج الا كانت y كتساوي 4 هذه الاولانيه الثانيه يو ام دو x sur p دو x égale يو ام دو y sur p دو y égale هنا واحد هنا واحد سي بون هنا واحد سي x égale شحال واحد x égale 8 et y égale هنا عاوتاني حيت واحد هنايا y هو 8 دونك هادو هما جوج سمح هادو هما جوج ديال لي كومبينيزون اللي كيحققوا ليا هاد لا بروميير كونديسيون اللي هي u m de x sur p de x égale u m de y sur p de y دابا غادي ندوز لا دوزيام كونديسيون La deuxième condition, il y a R égale X pi de X plus Y pi de Y. R, il y a 30, X pi de X, il y a 2X plus Y pi de Y, il y a 4Y. Et le prix de Y, il y a 4Y. D'abord, غادي نشوفوا شكون هي هذه الدو كومبينيزون اللي كتحقق لي هاد ليغاليتي هادي. غادي نبدا بهذه x égale 8 y égale 8 غادي نعوض هنايا غندير 2 fois 8 plus 4 fois 8 2 fois 8 c'est 16 plus 4 fois 8 c'est 32 là غادينا 48 supérieur à 30 donc هذه 48 ولكن المشكل ديال هذه انها كديباسي لينا لو ريفوني اللي عندنا ما يمكنش نكونسومي 8 ديال لي زونيتي ديال اكس و8 ديال لي زونيتي ديال y علاش لانهم كيديباسيو بحال مشيت مثلا للسوق ديت معايا 100 درهم شريت باغ اكزومبل اون شوميز مع ان بونطالون واحد غادي نشريه ب 75 درهم واخرى مثلا ب 70 درهم دونك الا جمعتهم بجوج غيعطيوني ديباسيو دونك ما يمكنش ليا نكونسومي هاد الكونتيتي ديال اكس اللي هي 8 و y ديال 8 غادي نشوف الثانيه اللي هي x égale 7 و y égale 8 دونك غادي نشوف دونك غندير 2 fois 7 2 fois x plus 4 fois y اللي هي 4 دونك 2 fois 7 c'est 14 14 plus 16 اللي هي 30 دونك 30 هي اللي عندي هنايا في لو ريفوني ديالي دونك le choix optimal, il y a x égale à 7, y égale à... donc le choix optimal est
égale à 4 et y égale à 1. Donc pour maximiser, x égale à 7 et y égale à 4. Donc pour maximiser la satisfaction, le consommateur doit consommer 7 unités de x et 4 unités de y.